الاوركا رجعت للمغرب عاوتاني. كنت لحت واحد الفيديو شي عام ونص تقريبا بحال ما هكاك، اللي كيصيدوه بحال اللي كيصيدو دابا الطون، هذيك الطونه اللي كتكون فيها 100 كيلو 80 كيلو، يلاه كيكونوا غاديين مطلعينها حتى كيلقاو فيها غير الراس. راه ليا الناس كانوا كيضاربوا معايا كيقولوا لي الاوركا ما كتاكلش بنادم، ما كتاكلش بنادم. لا، دخل قرا عليها وغتعرف ان الاوركا راه اللي جا في المقله كيتقلع. ما علينا، دابا غنشوفوا واحد الفيديو، نفس داك الفيديو اللي لحت في العام اللي فات، كانت هجمات عليهم تقريبا نفس البلان طرا لهاد الناس مساكن. ما عرفتش في الاخر شنو طرا ليهم، واش قلبات بهم الفلوكه ولا لا. المهم غنتفرجوا في فيديو ونعرفوا شنو كاين. والفات اللي بغطى جاوب الرئيس، جاوب. اه يا خوت. الرئيس قولوا له جاوب، اللي عندك 59 58 جاوب. والله شا قاصد، والله شا قاصد. الرعب الرعب الرعب، انتي راك تركب فيهم الرعب مساكن. صعيب صعيب الحال، نيري نيري، خصوصا اللي اول مرة غيكون كيشوفو. واو، سكتة قلبية. عيط في الراديو، عيط عيط، اعطيهم النمرة. جاوب الفاطي، والفاطي اللي بغطى جاوب الرئيس. قال لي عطية النمرة، حيت هاد الفلوكات كيكونوا بالنمرة بحال الطوموبيلات، فهمتي، موتور كتكون فيه بلاكة. 30 سنة ما يجلس عندك حتى شي واحد. اللي عندك مرحبا والدين وحنصبروا هنايا. راه عائلة هنايا، قول بزاف هنايا، جيو عتقوا الروح. هاي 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 واقف. اعطيهم النوابه. يا الصلاة شي قال لي عائلة، زعما عائلة هي 48 59. كاينين بزاف اوركات، ما دايراش بهم وحده ولا جوج ولا ثلاثة، داير بهم بزاف. عيطوا باريخه، راه هي راه باريخه، هضروا مع باريخه تجي راه باريخه جايزة في الدار. شي دابا هي باغا تقلب. المهم هي كيبانوا لها الفلوكات باش انه حيت كيكونوا هازين الحوت، فهمتي، كيكونوا هازين طون ولا طونه. فاش كيكونوا هازين طونه كي خصهم يعطيوها، هي باغا تقصي، ولكن الا كان فيها الجوع راه تقدر تقصي شي بنادم صاحبي، حيت شحال من فيديو لاحو كانوا قصات بنادم صاحبي. اللي عنده 57 59 جاوب الرئيس. منظر يخطف الانظار صاحبي، صعيب ميتة صعيب. ها هما باقي عايشين معنا هنا، هما هنايا ساكنين علينا. يرحم الوالدين. شو داك الراجل مسكين كبير وكيقول الله يرحم الوالدين، تخلع تخلع خلع صاحبي. هادشي اللي كاين الاخوان، كان معكم يوسف جلابي، ونتقاشعوا في شي فيديو جديد.